كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. في فوز يا منصور، فريق فاز، فلان فاز، لكن في فوز كبير، فوز عظيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير أكبر، ذلك الفوز الكبير، ذلك الفوز الكبير.